10 دول افريقية راهم حاطين الضغط على الحكومة هذه تاع الطغاة باش ما يطلقولناش l'indépendance بالسلميه. خافوهم ثاني الشعوب يبدو مثال علينا، راهم قاع يترعبوا. ما نطلقوش، ووصيو جيرانكم، خليكم حبابكم، رانا خاوه، رانا خواتات. واحد ما يقولها كلي يشوف واحد يقول حاجة عيب يقول اسكت راك غلط، سي ولا ما كاش منا ترافقوا. هذا هو الوقت، هذه هي الضربة القضية. لا ما جبناهمش دروك يجيبونا pour de bon. Alors 60 سنة بركات، وهذه المرة حنا نجيبوهم 60 سنة.